في أعماق القارة العذراء وفي أواسط غابات الكونغو من زمان قديم، ظهر في كل مكان عبقري الشعب الأفريقي البانفومي. البانفومي معلم القرية وحكيمها، يروي تاريخها ويحفظ تراثها، ينقل المعرفة وتجارب الأجيال. يجلس البانفومي العجوز في الغابة أمام مواقد النيران وحوله الصبيان. بامفومي عاوز ايه يا ماكينجو؟ شجرة الماجوس خشبها جامد زي النحاس، ما بنعرفش نكسرها ليه؟ ليه ما بنعملش منها المراكب؟ انا مش قلتلكم ان احسن شجرة نعمل منها المراكب شجرة المندونو، علشان خشبها بيعيش في المية اكتر. بامفومي، يعني ما ينفعش نعمل من شجرة الماجوس مراكب؟ ينفع يا سندوي، انما شجر الماجوس قليل قوي في الغابات، علشان كده بنعمل منه الاكواب والاطباق والاواني. الحاجات دي ما بتاخدش خشب كتير. شجر الماجوس قليل بقى عشان كده. بامفومي، انا وسندوي وماكينجو جينا دلوقتي علشان عاوزين نسمع حكاية الصياد الاعمى. انتوا بتحبوا الحكايات، وانت اكتر منهم يا كينكو. اسمع يا كينكو، انا زعلان منكم. ليه يا كينكو ما بتقلدش ابوك وتتعلم منه ازاي بيعمل المراكب ويصيد السمك؟ انا بروح معاه بتعلم. ها تتعلم. وانت يا ماكينجو، ابوك بيشتكي منك علشان ما بتعرفش تعمل الاقواس والسهام. بامفومي، قول لنا حكاية الصياد الاعمى. والصندوي زيكم لسه مش عارف ينصب الفخ ويصيب. لا مش هحكي لكم. بامفومي، احنا جينا عشان نسمع حكاية الصياد الاعمى. انا هحكي لكم حكاية احلى. اسمها ايه؟ بامفومي احكي. هقول لكم الليله دي على حكاية ماليل الراجل الكسول، علشان انتم كسلانين، اهليكم بيشتكوا منكم. الراجل الكسول. بامفومي، انت من زمان مش راضي تحكيها لنا، ليه هتحكيها دلوقتي؟ دلوقتي جه معادها يا ماكينجو. زمان كان ماليل بيعيش في الغابة مع أمه وادي كوبي. وأبو ماليل كان ميت، وله أخ صغير اسمه كليم. ماليل كان نبيه وشاطر، إنما كسلان. أمه كانت دايما غضبانة، كانت بتنصحه وتؤنبه. ابن ماليل، قوم روح الغابة صيد، وخد أخوك كليم معاك يساعدك، عاوزين اكل يا ماليل. اجيب الاسم والقوس يا ماليل؟ لا يا امي، انا مش هروح الغابة. هروح ليه؟ عشان تصيد يا ماليل. اصيد ايه؟ فرخة بطة صغيرة؟ كفاية، ما هو ده اللي احنا عايزينه. امي وديك امي، انا تعبت من الصيد، انا دلوقتي بعمل اصنام الناس كلها بتخاف منها وتتمنى رضاها. الناس تجيب الذرة والفراخ والبط والسمك للأصنام، الناس هتجيب الأكل لغاية عندنا. الأكل اللي بتجيبه الناس قليل، ما بيكفيناش. انت صياد وشاطر، قوم روح الغابة. ماليل أحسن صياد، ده صاد ثعلب بالفخ بتاع الأران، بس ربط فيه حبل طويل. زي أبوكم يا كليم، أبوكم كان صياد ماهر وبيعمل مراكب وأقواس وسهام، وكان أشطر حداد في الغابة.
أجيب السهام والقوس يا مليل. ساكت يا كليم. مليل، أخوك الصغير عايز يصيد وانت كسلان. ايه فايدة الاصنام دي يا مليل؟ دلوقتي عندك 10 اصنام. انا احسن واحد يعمل اصنام. هتشوف يا امي، انا عملت صنم كبير جديد وشكله غريب خالص، وسميته ناكيش ماكولو. الناس كلها هتخاف منه. هتشوفي هيجيبوا اكل قد ايه ويقدموه له. مليل يا مليل، مليل وكوا جاما، تعالى تعالى يا جاما. مليل، انا جبت لاصنامك يا مليل سمكه وشويه بطاطا. خلي الاصنام تكتر الصيد، عايز صيد كتير. وكوا جاما، جه الوقت اللي هتبقى فيه الحيوانات قدامك كتير، ما تلحقش تصيدها ولا تكفيها الفخاخ. صحيح صحيح يا مليل. تعالى تعالى معايا، تعالى شوف شوف شوف. ايه ده صنم كبير قوي قوي قوي. اسمه ناكيش ماكولو. ناكيش ماكولو، لازم كل واحد منكم يجيب له اكل كتير، يقوم يعمل لكم كل اللي انتوا عايزينه، ولا بعدين ناكيش ماكولو يضركم، يتعبكم، يعييكم، يموتكم، يحرق اكواخكم. ناكيش ماكولو قوي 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 جدا. روح قول للناس، روح قول لهم يجيبوا له اكل. هقول لهم هقول لهم يا مليل، مليل هقول لهم ناكيش ماكولو يكتر لنا الصيد. هقول لهم هقول لهم. مليل مليل، كفاية يا مليل، كفاية الشرب. انزيني جاع. انت بقيت دايما سكران يا مليل. انت مش مبسوطة يا امي. لا انا غضبانة يا مليل. ليه الاكل مال الكوخة؟ عندك سمك طيور وطاطا وذرة وجاع جاع جاع دي جاع امي. مليل انت ما بتشتغلش، عايش على الاكل اللي بيجيبوه الناس للصنم ناكيش ماكولو. مليل قوم روح الغابه صيد. امي امي وادي كومبي، مش عاوز اصيد، مش عاوز اروح الغابه. اعمل قارب وشبك وروح النهر صيد سمك. مليل هنروح نعمل قارب ونصيد سمك. مليل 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 مليل. ليه بينادوا عليك يا مليل؟ هخرج لهم اشوفهم عايزين ايه. كيلوي كيلوي وكوكاما كلا كلا، لا بتنادوا ليه؟ مليل مليل، انا جبت النكيش مكولو 10 بطاط وابويا لسه عيان. ليه ناكيش ماكولو وما شافهاش ابويا؟ كيلوي ابوك حيشفى، ابوك حيشفى يا كيلوي. لا لا يا مليل، مشفيش مشفيش. وانا جبت لناكيش ماكولو سمك وذره وبطاطا، الصيد ما كترش ليه يا مليل؟ وكو جامع، روح الغابه تلاقي الصيد كتير. قلت لي كده ورحت الغابه، الصيد ما كترش الصيد ما كترش، الصيد قال لي يا مليل. مليل مليل، كل الناس دي ما جابتش لناكيش ماكولو قد اللي انا جبته. مليل امي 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 يا مليل. كلا كلالا، امك هتخف، امك هتشفى يا كلا كلالا. امي امي ماتت، امي ماتت يا مليل، ماتت. انتوا بتشكوا متضايقين من ناكيش ماكولو، والاصنام نفسها بتشكي من ناكيش ماكولو ومتضايقه منه عشان بيسرق اكلها. هو بيسرق اكل الاصنام؟ الاصنام بتخاف من ناكيش ماكولو. امبارح انا سمعت الاصنام بتقول له ما تاذيناش ما تاذيناش، ومشيت وقعدت بعيد عنه.
الأصنام بتتكلم وتمشي يا مليل؟ كلك لا، أنت ما تعرفش إن الأصنام بتتكلم وتمشي؟ ما شفتش يا مليل. مليل، إحنا مش هنجيب أكل النكيش وكله. وأنا مش هجيب أكل، ده ما يفيدناش، ما يفيدناش. ما يفيدناش. بعدين النكيش ما كله يغضب عليكم، يضركم، يموتكم، يحرق أخوكم. مليل، نكيش ما كله قوي. قوي جدا. يعدي نهر الكونغو في نطة واحدة، يموت الفيل بضربة واحدة. نكيش ماكولو قوي. قوي مليل، نكيش ماكولو قوي للدرجة دي؟ ولو زعلناه يضرنا؟ كلا، اوعى تزعل نكيش ماكولو. انا بنصحك، نكيش ماكولو يشوي لحم الفيل بنفسه وينظف اسنانه بفرع شجرة. نجيب اكل يعني؟ نجيب له اكل. مليل، كلا، مالا غضبان. مليل، كلا، مالا غضبان. مليل، انت بتقول نكيش ماكولو يقتل الفيل بضربة واحدة؟ ايوه. ويشوي لحم الفيل بنفسه وينظف سنانه بفرع شجرة؟ شوف، مش هيقدر يحمي نفسه. كسرت الأصنام. كلا، ليه؟ نكيش ماكولو ضعيف. مات نكيش ماكولو، انكسر. مليل، قوم روح الغابة صيد، روح النهر. لا يا ودي كومبي، مش عايز اصيد. اعمل قارب، اعمل سهام، انت شاطر يا مليل. امي ودي كومبي، احنا لازم نغتني، كل حاجة لازم تبقى عندنا، خدم والجنود والجلود السمينة، اكل كتير قوي، حاجات عمرك ما شفتيها. ازاي يا مليل؟ ملك كيبينجو يا امي عنده بنت عايز يجوزها، وقال انه مش هيجوزها بالمال ولا بالشهرة ولا بالصيت. ملك كيبينجو عايز يجوز بنته، ما يهموش المنصب ولا المال ولا الشهرة؟ ايوه يا امي. امال هيجوزها لمين؟ للي يعرف اسم الشجرة اللي تفيد الناس اكتر من كل الاشجار. انا عرفت اسم الشجرة دي، وهتجوز بنت الملك كيبينجو. وازاي عرفت اسم الشجرة؟ انت عارفة انا لما سبتكم ومشيت من شهر رحت فين؟ ابدا، انت من ساعة كالكالا لما كسر الاصنام وخرجت ما نعرفش كنت فين. كنت في الغابات ولفيت البلاد اللي ورا نهر الفيريو، وقابلت البانفومي في كل بلد وفي الغابات كمان. قابلت كام بانفومي يا مليل؟ يمكن 50، وسألتهم على اسم الشجرة، وانا عارف من الاول اسم 300 شجرة وفوائدهم. وعرفت منهم اسم اكتر شجرة تفيد الناس؟ طبعا عرفت، وهتجوز بنت الملك يا امي. هنغتني خلاص. انا مش فرحانه يا مليل، انت ضعيف، انت كسلان. عاوز الناس تتعب وتجيب لك الاكل، الاول الاصنام ودلوقتي بنت الملك. ليه يا امي؟ ها، انا مشيت ولفيت الغابات والبلاد وتعبت على ما عرفت اسم الشجره. مليل، قوم روح الغابه. لا يا امي، انا رايح لملك كيبينجو وهستنى للاخر، انا اخر واحد هيقول اسم الشجره والوحيد اللي هيعرفه. انا هتجوز بنت الملك. عاوز يتجوز بنت الملك كيبينجو. مليل، تعالى يا مليل، قرب وقول للملك على اسم الشجرة. يا ملك، انا عرفت اسم الشجرة واقول لك على فوائدها. قول يا مليل وانا جوزك بنتي.
شجرة المانوك أكثر شجرة تفيد الناس، من جذوعها بناخد الصابون، ومن ورقها نعمل الأصباغ، ومن فروعها نعمل شراب منعش، ومن عصرها ناخد السم للسهام. هي دي الشجرة يا ملك. لا يا مليل، محدش عرف اسم الشجرة، أنا أقول لكم عليها. قول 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 يا مليل، قول. أكثر شجرة تفيد الإنسان وتنفعه شجرة نوابي، شجرة المحبة، حضورها المحبة، تحب صاحبك وصاحبك يحبك، وجزعها العمل، تخدم الناس والناس تخدمك، وفروعها الكرم، تعطي صديقك وصديقك يعطيك، واللي يزرع شجرة نوابي ما يزعلش مع جاره أبدا. بسيط. أمي ودي كومبي، انت ليه ما ولدتنيش رئيس للقرية؟ ليه ما اتولدتش وعندي خدم تحت ايدي؟ ليه كل حاجة ما لقاهاش قدامي من غير ما اشتغل؟ انت عايز تبقى رئيس القرية وانت كسلان. انا احسن صياد، وانا اصنع القوارب والشباك، انا اعمل الاقواس والسهام، انا اعرف الاشجار والطيور، انا شاطر، انا ماهر. انما كسلان، يبقى كل اللي قلته ده ملوش قيمة. انا عايز ابقى رئيس القرية، عايز ابقى رئيس القرية. ازاي تكون رئيس القرية وتحكم الناس وانت مش قادر تحكم على نفسك؟ روح الغابة صيد. انا رايح الغابة وحصيد وهعمل قارب. مليل، اجيب الفاس والقوس والسهام. اسكت يا كريم اسكت، انا رايح لوحدي. وليه ما تاخدش اخوك معاك يساعدك؟ انا هغيب 3 ايام، هعمل قارب وحصيد قطتين بريتين صفر، وحاخدهم ارميهم في النهر عشان روح الماء تظهر لي واطلب منها اللي انا عايزه. مليل، ازاي عرفت تصيد القطتين من غير سلاح؟ خلصت المركب في يومين، واحد غيرك كان قاعد 20 يوم. كليم خد بالك، امسك الفرع ده من بعيد، شيل معايا عشان نحط الشبكة في المركب. دول تقال قوي يا مليل. ما انا حاطط في الشبكة معاهم حجر عشان يغطسوا في النهر وتاخدهم روح الماء. خدني معاك يا مليل. لا يا كليم، انت خليك هنا، انا رايح لوحدي، حرمي القطتين لروح الماء، اما تبلي هكلمها. انا هرجع لك اوام. هتخيب يا مليل. ابدا استناني. ادينا اهو بقيت في نص النهر، ارمي بقى القطتين عشان تظهر لي روح الماء. روح الماء. عايز ايه يا مليل؟ عاوز الثروة، الغنى، الخدم، النساء، عاوز السهام والاقواس، قوارب، جلود سمينة، عاوز ابقى رئيس القرية. حديك اللي انت عايزه بشرطين. ايه الشرطين يا روح الماء؟ ما تشربش جاع كتير، ولا تضربش الطبلة الا بايديك، علشان تبقى راجل قوي. الراجل الضعيف هو اللي يضرب الطبلة بالعصاية. شروطك مجابة يا روح الماء. خد يا مليل، خد 3 أرعاد دول واكسرهم عند الكوخ، يطلع لك منهم اللي انت عايزه. انما اوعى تشرب جاع كتير، ولا تضرب الطبلة بعصايا. اوعى يا مليل.
ودي كومبي ودي كومبي. مليل كليم انا قلقان عليكم بقالي 3 ايام. مليل كليم روح الماء. امي هنغتني خلاص هنغتني يا امي. ازاي يا مليل؟ روح الماء ظهرت لي وكلمتني وادتني 3 قرعات دول وقالت لي اكسرهم عند الكوخ يطلع لك منهم اللي انت عايزه. اكسر يا مليل. امي شوفي مليل. احنا خدامينك يا مليل. كلكم خدميني. كلنا تحت امر مليل. اكسر الثانيه اكسرها يا مليل. شوفي يا امي شوفي. مليل احنا زوجاتك يا مليل. كلكم كلنا تحت امرك يا مليل. اكسر القرعه الثالثه كمان. ودي كومبي شوفي قواربي سهام جلود جواهر مال ثروة. امي اقلعي جلود القرود اللي انت لابساها دي اقلعيها. خدي البسي جلد النمر ده. خدي جواهر خلاص بين اغنية خدم ونساء الكل تحت امرنا. انت اللي واقف. امرك يا مليل. تعالى اضرب الطبلة خلي الناس كلها تيجي. كيلوي كالا كالا وكوا جاما. تعالوا كلكم خدوا قوارب خدوا شباك خدوا السهام خدوا الاقواس خدوا جلود زي ما انتوا عاوزين. مليل رئيس قريتنا تشربش قاع كتير. نسيت شرط روح الماء. لا ما تخافيش يا امي انا فاكر. اجيب لكم البط. احنا اصحاب مليل هاتلنا البطين. واكوا جامع البط كتير كلكم هتاخدوا. مليل عاوز ايه كمان يا اكوا جامع؟ انت احسن واحد اضرب طبل يا مليل. عاوز اسمع منك دقتنا جوجو نجيدي. هاتوا العصيان. الجلود ده انا بقيت لابسه جلود القرود القديمه بتاعتنا. فين القوش اللي كان في ايدي؟ مليل رجع زي زمان. مليل ما بقاش رئيس القريه. روح الماء. عاوز ايه يا مليل؟ انت اديتيني السعاده وخدتيها مني. اديها لي تاني. انا ما اديتكش السعادة ولا خدتهاش منك تاني. ازاي انت مش اديتيني النساء والخدمين والكوخ الكبير والجلود والمال والاقواس والمراكب وخليتيني رئيس القرية؟ ايوه انما مش دي السعادة. السعادة معاك من زمان. من زمان حواليك وقدام عينيك. روح الماء انت بتخدعيني. ابدا
ازاي يا روح الماء؟ فهميني، انا مش حاسس بيها. انت مش احسن صياد وامهر صانع للمراكب والشباك واشطر واحد يعمل اقواس وسهام وعارف البلاد والانهار والاشجار؟ ايوه، انما انا مش صيد. روح الغابه صيد وخد اخوك كليم معاك يساعدك وامك وادي كومبي تنسج السلال وتعد الطعام تبقوا كلكم سعداء. يعني لازم نشتغل انا وكليم وادي كومبي؟ لازم. السعاده في العمل يا مليل، السعاده معاك من زمان وانت مش شايفها ولا عارفها. روح الماء، انا فهمت، انا فهمت، انا كنت غلطان. لا يا مليل، انت كنت كسلان. انت كنت كسلان. دي حكاية مليل الراجل الكسول. بنفومي، دي حكاية جميلة اوي يا بنفومي. دي اجمل حكاية قلتها لنا بنفومي. احكي لنا كل ليلة حكاية زي دي. لو عاوزني احكي لك كل ليلة حكاية زي دي يا لينكو، قلد ابوك وتعلم منه تصلح المراكب والشبك. بنفوم هتعلم. وانت يا ماكينجو لازم تعرف ازاي تعمل الاقواس والسهام. انا فهمت الحكاية، مش هبقى كسلان. ساندوي هعمل الفخ واشيط بيه. ها بنفوم، ها بكرة تحكي لنا حكاية الصياد الاعمى. بكرة يكينكو، ها يلا قوموا الليل انقضى، روحوا الاكواخ.